عمرك شفت شبح بيغير على حد تاني؟ اديك هتشوفه دلوقتي. بتبدا القصه في بيت قريب من البحر، وبنشوف واحده كانت بتنظف البيت بتاعها، بس المكان ما كانش عايزها فيه. وبعدها بحبه بنشوف الباب بيتقفل، وبنعرف ان في حاجه دخلت في المكان، والنور قطع، وكان في صوت عياط في كل مكان، ومش بنشوف ايه اللي حصل. وبنفهم ان الست دي اكيد حصل لها حاجه. وبعدها بحبه بيحصل اللي كلنا كنا خايفين منه، بيلاقوا جثه الست مرميه في البحر. وبالليل النور بيقطع بخلاف اوضه واحده كانت منوره. وتاني يوم بنشوف ايفا وهي سايقه مع ابنها نوا، وبعد حبه حلوين بيوصلوا اخيرا لوجهتهم. بس المشكله انه كان نفس البيت، وبينزلوا من العربيه وبيطلعوا حاجتهم، وما كانش عندهم فكره ايه اللي حصل في المكان ده. وبنشوف جارهم وهو بيبص عليهم، فبيدخل ابنها وبيقعد وبيلعب. وايفا كانت بتطلع شنطها وبتلاقي الطاقيه بتاعت جوزها، وبصت لها وشالتها، وبتبص من الشباك بره. وبعدها بنشوف خيال واقف بره. وبالليل وهم بيتعشوا بتكلم ابنها وبتقول له لو عايز يعني يخرج عشان يشوفوا الجزيره، بس ما كانش مركز معاها اصلا لانه كان بيتفرج على حاجه، وحتى رده كان بارد، وهي طبعا سكتت. وبعدها نفس الظروف بتحصل تاني، وايفا كانت قاعده بتشرب، وابنها بيجيب خشب فبصت له وابتسمت وحضنته. فرجع قال لها انه عطشان وراح المطبخ عشان يشرب. والغريب ان كان في لبن وكيكه جاهزين. ولما رجع تاني ما لقاش شبكه، بخلاف ان التابلت كان هيفصل، فراح اوضته عشان يشوف الشاحن. بس فجاه سمع صوت تخبيط، فبيروح بالكشاف على الاوضه وبيلاقي الشباك مفتوح وبيقفله، وبيسمع صوت غريب جاي من الدولاب. بس قبل ما يخرج من الاوضه بيسمع صوت جرس، وطبعا ده لفت انتباه مامته، فنادت عليه وسالته فيه ايه. وبيرجع تاني على الاوضه وهو خايف، بس بيخرج بعدها. فبتساله لقيت الشاحن. سالها وهو خايف انت بترسمي ايه. وبعدها بحبه بيسمعوا صوت من فوق كأن كان في حد بيجري في الاوضه، فبيقول لها ده صوت الهوا. بس لما الموضوع زاد طلعوا عشان يشوفوا مصدر الصوت، فبيقول لها مفيش حاجه، فبتحضنه وبتقول له يلا ننام. وبعدها بحبه بتنامه، فبيقول لها ان باباه وحشه، فقالت له هو وحشني برضه. وقبل ما تخرج بيطلب منها تقفل الباب، فبتبتسم. وبنرجع لايفا مع جوزها قبل ما يسافر للحرب، وبيقوم وبيخرج. بس اول ما خرج من الباب ايفا بتصحى من النوم وبتسمع صوت البحر والعصافير، ولقيت واحده قاعده جنبها كانت بتدخن وبتبص على الشباك، ومفيش ثواني واختفت من المكان. وبعدها في نفس اليوم بيخرجوا عشان يروحوا للبحر، وكان معاهم كل حاجه محتاجينها. وبنعرف ان هم عايزين يصطادوا، بس امه كانت بتبص له وبترسمه. ولما بيرجعوا للبيت بيقابلوا واحده عجوزه اللي كانت بتنادي على واحده تانية، وما بنفهمش هي كانت فاكراهم مين. وبعد ما فهموها ان هي قصدها حد تاني بيسلم عليها، فقالت لهم ان هي تبقى جارتهم، وقدرت تقرب لنوا لدرجه ان وراها الحاجات اللي جابها من البحر، وبيقعدوا مع بعض. فبتاخد بالها من نظره ايف وهي ماسكه الميداليه بتاعت جوزها، فسالتها هو بقاله قد ايه متوفي، وبدات تقول لها ان الوقت بينسي. فبتشيل الميداليه وقالت لها مش عايزه اتكلم عن الموضوع. فالست بتقوم وبتمشي، وبيغسلوا اسنانهم بالليل. وبعدها بتنيم ابنها في السرير، وبنشوف نفس الخيال الغريب واقف بره. وبعدها ايفا بتنام، بس فضلت تفتكر اللي كان بيحصل. وبنفهم ان مشاعرها كانت ضاغطه عليها، بس بتسمع تخبيط على الباب، ومفيش ثواني والباب بيتفتح، وبتلاقي ابنها وبينام معاها لانه كان خايف ينام لوحده، بس كانت بتعيط حتى وهو جنبها. وتاني يوم ابنها بيصطاد، بس في عيل بيهتف طوب عليه، فبيجري وراه وبيوقعه وبيقول له بتهتف طوب عليا ليه. فقال له تعالى اوريك حاجه، واخده المكان غريب ووراله طياره كان شكلها قديم. في نفس الوقت ايفا كانت بترسم، فبيرجع للبيت وبيلاقي كيكه، وبيروح عشان يجيب سكينه ويقطعها. فقالت له مش انا اللي عملتها، فترعب هنا وتنح. وفجاه بيسمعوا صوت من بعيد، فبتقفل الباب وبتبص بره، وشافت واحد معاه كلب وكان شايل بندقيه. فبيقف بره وبتفتح له الباب وبيدخل جوه من غير ما يستأذن. وكانت مستغربه منه لان هي ما كانتش عارفه هو عايز ايه، بس ممكن يكون جارهم ومش عايز اكتر من انه يساعدهم. فهو بيقول له اتغدى معانا. والغريب انه بياكل نفس الكيكه، وقال لهم لو عايزين تشوفوا المكان انا اقدر اوديكم، انا حافظ الجزيره كلها. تاني يوم بيخرجوا الثلاثه عشان يشوفوا المكان، وبيوصلوا بيبداوا يلعبوا بالطوب، وبيكملوا فسحه لحد ما بيوصلوا للبحر، وبيقعدوا هناك. وبعدها بحبه جون بيقول له ان هو تعالى نتسابق ونشوف مين اللي هيوصل هناك الاول. وايفا كانت مبسوطه لانها افتكرت جوزها، فاتصلت بالكتيبه بتاعته، بس محدش رد عليها. وبعد ما خلصوا لعب نوا كان بيحاول يلعب مع مامته، بس ما كانش مبسوطه باللي عمله لان ده فكرها بجوزها، فخدته وراحوا على البيت. بس في الطريق جون كان بيتاسف لها على انه خلاه يلعب كده، بس ما ردتش عليه طول الطريق، وبتدخل عربيتها من غير ما تقول كلمه واحده. فبيرجع يخبط على الباب، ولما ما حدش عبره ساب الهديه على الباب ومشي. وايفا كانت مستنيه يمشي من المكان، فبيسالها لو جون هيجي تاني، فزعقت له فيما معنى انه مش هيدخل هنا تاني. وطبعا ده خلاه يتضايق وقعد يزعق فيها، وطبعا اتضايقت من سلوكه، فقالت له اطلع على اوضتك. كانت متعصبه، فبيرجع اوضته وبيبدا يعيط لانه حاسس ان مامته جت عليه. وبيشوف اللعبه بتاعته وبيبدا يلعب وكان مبسوط. وفي نفس اليوم بتفتح الباب وبتشوف الهديه بتاعت جو، ولقيت سمكتين فبتاخدهم وبترميهم، وبتبدا تحضر الاكل هي، وتبص على ابنها وتقول له يلا عشان ناكل، بس قال لها هاجي كمان حبه لانه كان خايف تزعق له. ولما قفلت الباب بنشوف نفس الواد اللي شفناه قبل كده في الاوضه كان بيبتسم، وهما بياكلوا ما كانش ليه نفس ياكل، وطبعا ده بسبب قبل كده. وبعدها وهي بتستحمى بتسمع صوت غريب، ولما بتروح فوق عشان تشوف مصدر الصوت بيخبط في الشباك كائن وهو بيصرخ، واترعبت هنا بس اختفى بعدها. وطبعا ما كانتش مستوعبه ايه اللي شافته ده، فبتبدا تعيط بعدها. فنوا بيسمع مامته بتعيط بس بيتجاهلها، وده بدل ما يحضنها. وتاني يوم نوا كان صفي من ناحيه مامته وبيحضر لها الفطار عشان يصالحها، بس طبعا كانت لسه نايمه، وساب لها الاكل وخرج يلعب في الميه. بعدها في نفس اليوم ايفا ما كانتش لسه مستوعبه، ونوا بيرجع وما بيلاقيش اكل، واستغرب من ان هي ما عملتش اكل، وبيروح عشان يشوف مامته وبينادي عليها بس بتغمض عينيها وما بتردش عليه. فبيمشي بعدها وبيحضر الاكل بنفسه. وبعدها بيسمع صوت جاي من فوق، والباب كان بيتفتح وبيتقفل، وكل واحد فيهم كان فاكر ان التاني هو اللي بيعمل
تعمل كده، وما بيعرفوش ان في حاجه ثالثه معاهم، فبتصحى عشان تاخد مهدئ بس بيظهر نفس الشبح وبيبص لها وهي بتاخد المهدئ واختفت من غير ما تحس، والنور بيقطع وسمع صوت من فوق فاعتبر ان ده الهوا، فراح ينام وبيفتح الصندوق وطلع الميداليه بتاعت باباه وحضنها ونام. وفي نفس اليوم ايفا بتصحى على صوت ابنها كان بينادي عليها، ولما راحت لقيت كشاف وما كانتش لاقيه، فجريت تشوفه ولقيته واقف قدام البحر فنادت عليه بس ما كانش بيرد، ولما رد قال لها انا جيت هنا ازاي، فحضنته وقالت له معرفش وخدته على جوه. بس جون كان واقف وبيبص لهم، وايفا كانت بتحاول تصلح الكهرباء بس نوا بيشوف نفس الطفل تاني وبيقول له شغل النور، والغريب انه اشتغل واختفى. وبعدها ايفا بتنايم ابنها، وبعد ما خرجت نوا لقى كتاب اللي كان فيه صوره، ولما ناموا بنشوف جون بره وبيمشي. وتاني يوم تريفور بيجي وبيبدا يلعب مع نوا، وبعد ما لعبوا حبه بيقعدوا مع بعض. والغريب ان تريفور بيساله عن باباه فقال له انه توفى في الحرب، فبيرجع يساله عن باباه هو بس ما ادالوش رد صريح. وبعدها بحبه ان هو بيرجع للبيت، وبالليل بيروح لجارتهم اللي كانت بتحكي عن قصه جوزها، وبعدها بيرجع على بيته وبنشوف ايفا وهي بتبص في المرايه. ولما بيرجع بيخرج الزباله وشكرته وبيتعشوا مع بعض. في نفس الليله بيسمع صوت واحده بتغني وما يعرفش مين اللي كانت بتغني، بس صوتها كانها كانت بتعيط، فبيخاف وبينزل تحت البطانيه. وتاني يوم نوا بيقابل جون ووراله العجله بتاعته، كان عايز يهديه بيها بس نوا قال له لا انا ما بعرفش اسوق اصلا، فجون قال له تعالى اعلمك، وكان بيعلمه. وايفا كانت بتبص عليهم وكانت مبسوطه وكل حاجه كانت زي الفل لحد ما شاف شبح واقف وراها، فبيسال جون مين دي، وجون ما شافش حاجه. وايفا بتلاقي الباب مفتوح فجريت على بره وشافت نفس الست وبصت لها وخرجت بعدها. وايفا بتجري وراها وشافتها ورا الملايه، ولما شدتها ما لقيتش حاجه واتخضت وشافتها بعيد. ولما حاولت تقرب لها جارتها العجوزه جت وكانت بتديها اكل، اللي شافت ايديها المتصابه فسالتها ايه ده وطلبت منها تخلي بالها. ونوا وجون بيقطعوهم بس نوا كان متصاب ورجع قال لمامته انا وقعت عشان كنت بجري بالعجله. وبنفهم انه ما رضيش يخلي مامته تتضايق من جون، فبتدخل تجيب شاش، ولما بتخرج بتلاقيهم بيتكلموا عن الاكل. والغريب ان نوا قال ان مامته ما بتعرفش تطبخ فاتضايقت، والست العجوزه مشيت وجون قال له انا همشي، بس بيحيوا بعض بالطريقه العسكريه. وايفا اتصدمت هنا وما علقتش. وبالليل ايفا بتاخد شعر وبتطلع فستان من دولابها وبتلبسه، ولما نوا شاف ده اتفاجئ حبه لان ايفا اول مره تعمل كده، فقال لها انت حلوه وخدي روج هيخليكي احلى. وبعد ما حطيته سالته بقيت احلى فعلا دلوقتي، فقال لها طبعا بقيتي احلى. وبالليل جون بيبدا يتكلم عن التاريخ الحروب تحديدا، وده ضايق ايفا اكتر. فبعدها نوا بيقوم وجون طبعا لما كان مع ايفا قال لها انت حلوه فاتكسفت. والغريب ان ملامح جون كانت ملامح واحد مش طبيعي، فبتقول له انا هعمل قهوه، بس جون كان عايز خمره. وبالليل بيسمعوا اغاني وبيتكلم على ان مفيش حد بيعيش للابد، فقالت له بس جارتنا لسه عايشه، فقال لها عشان لسه متعلقه بالذكريات. وطبعا هنا لمس وتر مش حلو عند ايفا، فتحت عياط وبدات تتكلم عن جوزها المتوفي، وقالت له انا ما شفتش جثته حتى، بس جون قال لها ابنك لسه جنبك وبيحبك، فقالت له شكرا ومد ايده لايفا بعدها عشان يرقصوا، فمسحت الدموع من على عينيها ومن غير ما تفكر وافقت، فبيرقصوا مع بعض. بس ايفا كان في حاجه واجعه قلبها لانها ما كانتش بتفكر في حاجه غير جوزها، وقعدت تتخيل ان جون هو جوزها ومعاها دلوقتي، وافتكرت وقتها كل حاجه وكانت فرحانه. بس حتى الذكريات الحلوه مش بتدوم، وبتشوف وش جوزها متشوه، وبدات تسمع صوت الحرب حواليها كانها كانت معاه قبل ما يتوفى، فبتنزل لتحت بعدها وكانت بتدور على جون اللي كان واقف بره، وبنفهم انه كان خيال اللي كان واقف بره. وتاني يوم نوا بيشوف الكتاب بتاع مامته وبتكون رسماهم هما الاثنين، فبياخد العجله وبيلعب بيها، فبتدخل اوضته وبتلاقي شنطه بني وبتفتحها وبتلاقي حاجات غريبه جوه وجواب غريب، وبدات تقراه. ونوا كان بيتمشى بره وبيلاقي تقريبا جزء من قنبله، وقبل ما يلمسها تريفور نادى عليه وبداوا يلعبوا مع بعض، والاثنين كانوا بيبصوا على البحر، ولما الميه بتبقى كده ده معناه ان هيبقى فيه عاصفه، فبيجري بعدها. وايفا كانت بتبص على الصور، وبعدها سمعت صوت صريخ، ولما نزلت لقيت الفرن مفتوح وفيه ريحه غاز، فبتقفله ولقيت الست العجوزه واديتها اكل تاني، وشافت الصوره وايفا كانت هتولع كبريت، بس الست قالت لها انت هتموتينا كده، وبيخرجوا مع بعض. وبنعرف ان الست العجوزه تعرف صحاب الصور، وقالت لها صحابها كانوا عايشين هنا وكان طيار وشارك في الحرب، فقالت لها على الجواب، وقالت لها ان دي جوابات من الجيش اللي ما عملتش حاجه غير انها دمرت حياتنا. وبدات تتكلم عن الطيار وروح الست دي كانت مراته، وكل يوم بتنادي عليه عشان يرجع، بس طبعا ما بيرجعش. وبنفهم هنا ان مرات الطيار هي الشبح اللي كان بيطارده. ونو بعدها بيدخل البيت وبيشم ريحه غاز، والست فضلت تعيط بتقول لها ان هي خسرت جوزها بسبب الحرب، فبيدخلوا جوه، فنو بيوريهم حاجه لاقيها، فاتخضت وخدتها من ايده كانها فكرتها بحاجه. وايفا كانت بتهديها، فبتكمل قصتها وهي متضايقه، وقالت لها لما جوزها ما رجعش الست نهت حياتها هي وابنها، والمشكله ان جوزها رجع وما نعرفش ايه اللي اخره، وطبعا ما لقاش حاجه غير انه اسرته متوفيه، فقرر ينهي حياته معاهم، ومن وقتها وارواحهم على الجزيره وعيطت. وبالليل ايفا كانت عايزه تفتح الجوابات بس ما رضيتش، ولقيت علبه سجاير، ولما خدت واحده افتكرت شبح الست وهي بتدخن، فقررت تولعها، بس اول ما ولعتها داخت من السيجاره، ومفيش ثواني بنشوف نو وهو بيسال مامته ليه نادت عليه، وكان مستغرب، فقالت له معرفش الصراحه، فبيقول لها كنت ليه بتعيطي، وفجاه بتفتكر ذكريات كتير، وبيبان ان ده ليه علاقه باللي بيحصل دلوقتي او كانه بيتكرر. فطبعا قالت له احنا لازم نمشي من هنا، فبيروح على العربيه وهي بتلم هدومها، بس الدولاب بيتقفل لوحده، وبتلاقي نفسها بتغرق في الميه، وكان في نور شديد في المكان لدرجه ان جارتهم وابنها خدوا بالهم، فجري على البيت، بس الاوضه كانت مقفوله والشبح كان مستحوذ عليها، وطبعا ما كانتش بترد على حد، وبنفهم ان هي في جسمها دلوقتي، فبتخرج وبتروح على البحر وبتنادي على جوزها وابنها، وكله بيجري طبعا عليها، وابنها بيجري عليها، ومفيش ثواني بتشدوا ناحيه الميه، فبيجروا عليها وبينادوا عليها، بس كانت مكمله في طريقها،
لها كانها مش سامعاهم، ولما وصل لقاهم في الميه فبيقلع وبينزل في الميه، بس قبل ما يمسك ايده بتشده وبتغرقه تحت، فبيقطع السلسله بتاعتها، فطبعا روحها خرجت من جسمها بس فاقت متاخر، وابنها بيغرق وجون بيشدها. واول ما طلعت من الميه صرخت في الست العجوزه عشان تطلب الشرطه، بس وهي بتجري وقفت، وطبعا عشان ست كبيره فوقعت على الارض، وابنها فك وقدر يطلع، وايفا كانت بتصرخ وبتعيط على ابنها عشان تلاقي جون بيشده وبيطلع بيه لفوق وبيديهولها، وتدارك مصيبه كانت هتحصل. وتاني يوم كانوا نايمين بعد الحادثه وجون بيخرج، وبنعرف ان الست العجوزه متوفيه، وبنشوف صوره الشبح، وتريفور كان مستني نوح واداله لعبه وبيروح لمامته وبيحضنها، وطبعا هيمشوا منين مكان، وبيبان انها ما كانتش مستوعبه، فبيقول لها استنيك الصيف الجاي، فبتحضنه وقال له خلي بالك على مامتك. وهم ماشيين نوح بيشوف نص الصوره التاني، وبنفهم كده ان جون وتريفور ميتين اصلا، والشبح كانت غيرانه على اسرتها، وبيمشوا من البيت وهم لسه عايشين بس. وبيخلص فيلم على كده، ولو الفيلم عجبك اعمل اشتراك في القناه.